انت من احزانها فوق ده مفيش علاقة. لو كنت بتطير في الهواء طب يلا. انا على فكرة بحب الشاب الصايع. يوبرني الله. انا برجع على البيت الساعة 5 الصبح. اصبر انا كنت مجرب شخصيتك. ايه انا بحب الشاب المؤدب. الفكرة بكون راجع من صلاة الفجر. لو كنت ناوي تعشق لا تعشق الطويلة بدها سهرة للصباح عالقهوة والأرقيلة. عادي عادي عيشها في النص رمادي يا بيدي اسود قصة حياتي وكل حكاياتي ما ان عادي عادي عيشها في النص رمادي يا بيدي اسود عمي جمال العراقيات والله بلوى هم ضحكة وهم عيون وهم مردود حلوة الله ما خالق هيك لعابة الله خلق بلوى اسمع كل البشر من طين إلا أنتي من سكر أنا بموت بالبلدي طب يلا كمان ليتس جو إن غمزة عينك لوحد غيري والله لموت الليلة لحم الرشاش وأنزل أطخطخ كل العيلة الشباب صايرين ترى عيني عليك أنا عيني عليك بحملك أنا بحملك هيمنة يا أنا أمن عليك حسد وغيرة لو تدري وارد أنزل قدري بلوك بلوك وكذا تفتك من غير شك اسمع الصيح الصيح طليقني وتقول طليقني يا موج خذني معك يا بحر غريقني لك والصيح طليقني طقي وفرقعي وفي روحك قطعي وحط شكات على راسك وفي نفسك ولعي شكل لا تكوني لساتك بتحبيه يا بنت ها ما بحبه بكرهه للموت انا لا بتحبني ما بحبه بدها تضل تقول عكس اللي بقوله ما بتحبيني مو لا بحبك كثير لك يا اشفك والله اسمي لوحده بيرعبكو ما عندهم احساسي حبيب الوحدة مريح راسي فاكر امي وعامل ناسي مش عايز حد يلومني ده ما حدش داري موت قلبي يا اخويا اجباري انت من احزانها فوق ده ما فيش علاقة لو كنت بتطير في الهوا طب يلا بينا نلعب سوا اجرب رصاصة تتلوى البشر جديد ده انا بنبيه العزبان وان سحب خرفان بتكراني يبقى حلو في وشي بس في ظهري شوي